حنعمل جوانح الدجاج مع صوص البوفالو. تغليف الدجاج عندي 2 كوب من الطحين، 4 معالق من النشا، معلقتين من البابريكا، معلقة من الملح، معلقة من الفلفل الأسود. بخلط المكونات وبتركهم على جنب. لتتبيلة الدجاج 2 كيلو من جوانح الدجاج، معلقة من بودرة الثوم، معلقة من البابريكا، معلقة من الفلفل الأسود، فنجان قهوة من عصير الليمون الحامض. بتبلهم بالتوابل وباخدهم على البراد، بتركهم لحين استعمالهم. بجهز صينية الفرن، برشها بالزيت وبتبل الدجاج بخلطة الطحين، بتركهم على صينية الفرن وبرشهم بالزيت وبدخلهم على الفرن محمى مسبقا على درجة حرارة 220 لمدة نصف ساعة، يا اما بقليهم بالزيت. وهون صاروا عندي جاهزين. بجهز لصوص البوفالو، معلقتين من العسل، كوبين من الكاتشب، معلقتين بودرة الثوم، 3/4 الفنجان القهوة من الصويا صوص. بضيف الحر على حسب الرغبة. بنزل جميع المكونات على طنجرة وبقلبهم على النار مع التحريك المستمر لمدة ربع ساعة. بضيف عليهم الدجاج بعد ما شويتهم أو قليتهم، بنزلهم على الصوص البوفالو، طلعهم بهيدا الشكل. وألف صحة وعافية من مطبخ فاطمة العالمي.